توقفنا في نهاية اللقاء السابق عند تعريف الغيب، لنتعرض لخواطرنا حول قول الله الذين يؤمنون بالغيب. وقلنا إن الغيب هو ما غاب عن الحس، وقلنا إن الحس لا يقتصر على الحواس الخمس الظاهرة، بل هناك حواس أخرى لم تكن معروفة وقد عرفت بعد، وهناك إحساسات لم نستطع إلى الآن أن ندرك أدواتها التي تحس بها. وقلنا أنه لا يعني عند كلمة الغيب أن نعرف أن الأمر الذي غاب عنك هو الغيب، ولكن المراد الغيب المطلق الذي يغيب عنك وعن نظرائك. فإذا ما علمت شيئا هو معلوم عند الغير فلا يقال ذلك علم غيب، وإذا ما علمت شيئا كان مطمورا في الكون ومستورا من أسرار الله إلى أن يحين يوم ميلاده، فإذا ما وصل إليه المكتشف لا يقال إنه علم غيبا، لأن هناك مقدمات، هذه المقدمات تؤدي إلى معرفة المطلوب. فما دام الشيء بذاته محسن أو بمقدماته التي تدل عليه وهي محسة فلا يعتبر ذلك فلا يعتبر ذلك غيبا. فالذين يقولون هم يتنبؤون بالطقس وبالجو وإلى آخره، هذه مسائل حسابية تحسب فتنتج المطلوب، فالناتج وإن لم يكن معلوما إلا أنه وليد شيء معلوم، لا يقال ذلك ذلك غيب. الغيب المراد بالإيمان به هو الغيب الذي لا يكون مصدره إلا من الله، ولذلك قلنا إن الإيمان لا يتعلق بمحس أبدا، وإنما يتعلق الإيمان بشيء غيبي. فلا يقال في أي شيء محسن أنا أؤمن به، أنا أؤمن بأن الشمس ساطعة، أنا أؤمن بأن القمر قد بزغ، أنا أؤمن بأن الدنيا تمطر، أنا أؤمن بأنني جالس هنا في التلفزيون لأسجل. ما يقالش هذا إيمان، لأن ده أمر أمر محس، ولكن الإيمان متعلقه دائما غيب. ولذلك حين أجاب جبريل، أجاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حواره مع جبريل، قال له ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وهو غيب، وملائكته مش كده غيب، وكتبه ورسله. واحد يقول لي لا الكتب والرسل مش غيب، الكتب والرسل ما هماش غيب، نقول له لا غيب، لأنك أنت لم تلحظ الكتاب وقد تدلت به يد الله أو هبط من السماء فنزل على الرسول. ده قال لك أنا أوحي إلي، ولا شفت أنت وحي ولا أي حاجة، مسألة برضو غيبية. وبرضو لما قالوا الوحي وقال له أنت رسول وما شفتش أنت العملية دي، يبقى إذن وإن كانت الكتب محسن وإن كان الرسول محسن، إلا أن رساليته أو إنزال الكتاب لم يكن أمرا محسن لك أبدا. مفهوم؟ وبعد ذلك قال واليوم الآخر مثلا، كل دي، وأن تؤمن بالقدر خيره كل دي المسائل غيبية. مسائل غيبية. هذه المسائل الغيبية ما الذي جعلها تصل إلى مرتبة الإيمان؟ معنى كلمة إيمان يعني الإيمان معناه التصديق الجازم، تصديق جازم. ومعنى تصديق جازم إن كنتم قد ذكرتم النسب التي قلناها سابقا، نسب المجزوم بها والنسب غير المجزوم بها، يبقى التصديق الجازم هو ده اسمه الإيمان. ومعنى جازم أنه لا يطفو إلى الذهن ليناقش من جديد. إن كان لسه سيطفو إلى الذهن ليناقش لا يقال إيمان، ما يقالش إيمان. ولذلك بنسمي الإيمان ده عقيدة. معنى عقيدة يعني
شيء معقود، يعني مش شيء هش كده يعني اي حاجه تحله، لا شيء معقود، والمعقود ده يعني مربوط رباط ايه؟ رباط موثق. يبقى مثلا الايمان التصديق الجازم، التصديق الجازم بقضيه، الايمان عامه تصديق الجازم بقضيه لا تطفو الى الذهن لتناقش من جديد. الحياه التي نحياها كلها إن لم يكن هناك إيمان بقضاياها ما كنش حد يعمل حاجة. إن لم يكن عندي إيمان بأنني لما أروح كلية الطب هطلع طبيب ما كنتش رحت. إن كلية الهندسة أطلع مهندس ما كنتش رحت. إن ما كانش عندي إيمان إن لما أركب مثلا المترو يوديني الحتة الفلانية ما أمشيش. إن ما كانش عندي لما أركب مثلا من حلقة الحديد القطر الفلاني يوديني اسكندرية ما ينفع. إذا كل القضايا عايزة إيمان، عايزة إيمان. هذه قضايا الكون الجزئية. يبقى ما دامت قضايا الكون الجزئية لا تنتظم حركتها إلا بإيمان يقيني بمسائلها، فما بالك بالأمر الكلي العام؟ يبقى الأمر الكلي العام يبقى لازم فيه إيمان، لازم يوجد إيمان. إن ما كانش يوجد إيمان يبقى مش ممكن أي حاجة في الكون تستقر ولا تنتظم. يبقى الإيمان التصديق الجازم بالقلب. التصديق الجازم ده بوجود الشيء الذي يفسد على الناس إيمانهم، أنهم يدخلون في الإيمان ما ليس من الإيمان. يدخل في الإيمان الوجود والكيفية، نقول له لا، أنت زودتها. الإيمان فقط يريد الوجود فقط، أما الكيفية والصورة فلا ضرورة لها. الإيمان يكفيك أن تعلم أن وراء الكون قوة عليا قادرة حكيمة مدبرة خلقت هذا الكون. هذا هو الإيمان. كيفية وجود هذا القوة دي إيه؟ شكلها إيه؟ نقول له مش شغلتك بقى، ما هي شغلة العقل، إنما شغلة القوة نفسها لتنبهها عن نفسها. تقول أنا اسمي كذا لأن دي أمر ما يدركش بالعقل، مطلوبي كذا. يبقى إذن الذي يفسد على الناس مسألة إيمانهم أنهم يريدون أن يدخلوا الإيمان وهي شيء آخر مش من مطلوب الإيمان. ولذلك حين يعرض الحق هذه القضية يعرضها في أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام، حينما قال لربه أرني كيف تحيي الموتى. شوف كلمة كيف، كلمة كيف أدخل في الإيمان ما ليس منه. فقال الله له ليصحح له ولنا أولم تؤمن؟ قال له إيه؟ بلى. يعني إيه؟ يعني آمنت. آمنت بإيه بقى؟ إذا ما دام بتسأل يبقى آمن بأنه يحيي، وهذا هو القدر المطلوب. الأمر الزائد عن المطلوب أنه سأل كيف، ودي ملهاش علاقة بالإيمان بقى، ملهاش علاقة بالإيمان. ولذلك السطحيين الذين يريدون أن ينفذوا إلى نقد القرآن يجي يقول لك يا أخي القرآن يقول أولم تؤمن؟ قال بلى، ومعنى هذه الدلالة في اللغة بلى يعني آمنت، والإيمان هو اطمئنان القلب إلى قضية ما. فكيف يقول ولكن ليطمئن قلبي؟ فكأنه طلب لأن الاطمئنان غير موجود، وبطلبه يريد أن يوجد الاطمئنان، والإيمان اللي هو قال عليه بلى آمنت هو الاطمئنان. يبقى في تناقض، يبقى هو ما آمنش ولا حاجة ما دام ليطمئن قلبه. ما دام اطمئنان القلب هو المطلوب لإبراهيم فكأن الإيمان غير موجود، لأن الإيمان هو إيه؟ اطمئنان القلب، وهو قال بلى يعني آمنت وبعدين قال لي يطمئن. يبقى في تناقض ولا مش في تناقض؟ في ظاهر الأمر إن في تناقض. نقول له أنت لم تفطن إلى السؤال. قال هل قال أتحيي الموت أو لا تحيي؟ قال له كيف، فالسؤال عن الكيفية. إذن فالاطمئنان لا على أصل القضية وجودا من أن الله يحيي الموتى، ولكن بده يطمئن على الكيفية دي شكلها إيه. يبقى إذن الكلام ما فيش فيه تناقض، لأن آمنت يعني بأنك
تحيي الموت. حين تقول الإنسان كيف بنيت هذا البيت؟ أعندك شك في بناء البيت؟ يبقى إذا لما أقول له كيف تحيي الموتى يبقى أنا أؤمن أنك تحيي، بس إزاي الحكاية دي؟ بس يبقى السؤال عن الإيه؟ إذا أدخل مسألة ما هيش في إيه؟ مش في الإيمان. فربنا قال له دي مش في الإيمان. الإيمان هو إيه؟ إنك تؤمن إنني أحيي بس، أدي القدر. إنما كيف دي بقى نعمل لك العملية قدامك بقى. كيف دي يبقى لازم نعمل لك العملية قدامك، ومش العظمة بقى. وهنا الترقي والتصعيد لعظمة الألوهية يتجلى في إنه أعطى الجواب بشكل يصعد قضية الإيمان، مش يخلي بس قضية الإيمان كده، لا، ده خد المسألة دي وادانا جواب يصعد إيه؟ يصعد قضية الإيمان. إزاي؟ قال لك لأن الإنسان المخلوق يستطيع أن يعدي أثر قدرته إلى الضعيف. أنا لا أستطيع أن أحمل شيئا، حجر قدامي مش قادر أحمله، أبقى أنا عاجز عن حمله. يوم يأتي واحد قوي فيعدي لي أثر قوته، وقوته تفضل عنده مش ما جاتليش، ويشيل الحجر لي، يبقى عمل معي إيه؟ عدى لي أثر قدرته، وظللت أنا ضعيف والقدرة عنده. ادي الخلق بالنسبه لبعض. لكن الحق غير كده، يستطيع الحق ان يعدي لك من قدرته، مش ليفعل لك بل ليقول لك افعل فتفعل. ادي العظمه بقى. ايستطيع واحد من الخلق ان يعدي قدرته الى عاجز؟ لا، يعدي اثر قدرته، انما قدرته لا. فربنا عمل كده ويا ابراهيم. شو الترك بقى والتصعيد؟ تصعيد للمعنى. يقول له ايه؟ هات 4 من الطير، انت اللي تجيبهم مش انا، وضمهم اليك كده عشان تعرفهم وتتاكد منهم، وقطعهم انت بايدك، وحط انت على كل جبل منهم جزء، ومش بعدين انا ادعوهم ياتينك سعيا، انت اللي تدعيهم يقولك، انت اللي تدعيهم يقولك، انا عاوز انك تجيبهم انت مش انا بقى. الله. يبقى اذا ادانا في الجواب فايده، وهو تصعيد مناط القدره في انه يعدي قدرته الى افعل. ولذلك شوف واخلق من الطين كهيئه الطير، مش كده؟ فانفخوا فيها فهم باذني انا اللي انفخ ولا والا لو ربنا صحها طب ما هي مساله سهله. لا، ادي العظمه بقى في انه عدى من قوتي. يقول له افعل انت، افعل انت مش انا. طب لا ايه هنا لما احييها انا؟ لا، ده ان اردت انك انت تدعيها وتحييها انت اللي تحييها. ادي العظمه. يبقى اذا الايمان لا بد ان ناخذ الايمان على قدر الوجود فقط، اما كيفيه الوجود مش مطلوبه في الايه؟ مطلوبه في الايمان. وما دام هنؤمن بالله وبالملائكه وبالكتب ونؤمن بالقدر وخيره وشره كلها، يبقى ده اسمها الحصيله الايه؟ الايمانيه اللي ملأت الايه؟ العقيده. وما امنت بها وهي غيب، واوصلتها بالجزم الى مرتبه ايه؟ الى مرتبه التصديق، حتى ياتي التصرف السلوكي وله رصيد من يقين ينبوعي في القلب وفي الوجدان، مش مساله سطحيه كده. لازم. ولذلك الايمان هو الايه؟ هو الركيزه الاساسيه اللي ينبوع اللي هتصدر عنه الحركه. وما دام الينبوع اللي هتصدر عنه الحركه لازم يكون ايه؟ معقود عقد ما يزحزحش ابدا. الذين يؤمنون ايه؟ بالغيب. هذا الايمان بالغيب قد يكون امر مستور، انا اؤمن وكل حاجه، ولكن تعدي آثار هذا الإيمان إلى الحركة الحياتية. ويقيمون الإيه؟ الصلاة ويؤتون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله. يبقى جاب حاجة تتعلق بالقلب وهو الإيمان، وشيء يتعلق بالقالب
وهي الايه؟ الصلاة. وشيء يتعرض بعصب الحياة وهو الرزق والمال. يبقى دول العمدة. لو أردت إنك أنت تمسك كل فضائل التعبديات تجدها لا تخرج عن هذه الثلاثة أبدا. قلبيات إيمانية، وقالبيات سلوكية خضوعية، خلاص، وأريحيات بذلية في الحياة يفيض بها القادر على العاجز ليطمئن العاجز إلى أنه موكول إلى أخوة إيمانية تجعله يستقبل الحياة استقبالا لا يخور أمامه أبدا. وتطمئن كل إنسان على أنه إن فقد القدرة على الإيجاد وعلى الفعل فله إخوة قادرون يستطيعون أن يحملوا عجزه على قدراتهم، لأنهم يؤملون أن يحمل عجزهم إن حصل على قدرات الآخرين. إذن فالعملية الثلاثية الذين يؤمنون إيه؟ بالغيب، إيه؟ ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تجد القرآن حينما يتعرض لهذه المسألة الركنية في الإسلام لازم يقرن الزكاة بالصلاة، ما تنفصلش عنها أبدا. العاقل يقول له دي ليه؟ قال لك لأن الصلاة تأخذ بعض الوقت، وقد يظن الأحمق بوقته على أنه يذهب إلى الصلاة. ليه؟ لأنه يتعطل عن العمل. ويتعطل عن العمل ليه؟ لأنه يريد من العمل جدوى، لكنه هيضحي بوقت يجيب له إيه؟ يجيب له مال. والزكاة بتاخد المال. يبقى إذا لازم تنقرن الزكاة بالإيه؟ بالصلاة. ليه؟ لأن الصلاة تضحية بالوقت، والوقت مظنة الحركة والعمل، والعمل مطلوب للجدوى مالية يعني، والزكاة تضحية بآثار العمل، تضحية فتقرن. وكما أن الزكاة كما قلت سابقا كانت إنقاصا للمال في نظر الموازين الاقتصادية، فيسميها ربنا إيه؟ زكاة نماء. شوف قلب المقياس عندنا. والربا اللي بيزود سماه محق، فكأن الذي يزيد في أعرافكم ينقص عند الله، مش كده؟ والذي ينقص في أعرافكم وهو زكاة يزيد عند الله. ولذلك شوف الآية جاية كده: وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون بها وجه الله فأولئك هم المضعفون. المضعف يعني إيه؟ هو المضعف يعني بيجيب أكثر قدها. ليه؟ لأن ما يأتي ثانيا يبدو ما كان أولا ضعيفا، فكأنك أظهرت بالشيء اللي زاد إن الأول كان إيه، فكأنك بالزيادة التي أخذتها بواسطة الزكاة صيرت الأصل الذي زكيت عنه ضعيفا. لما تكون بقى يبقى عندك 100 وبعدين ربنا يبارك لك يبقى عندك 200، يبقى أنت أضعفت الأولانية ولا لأ؟ أضعفت الأولانية بإيه؟ بالزيادة دي خليت الأولانية ملهاش إيه؟ ملهاش قيمة، ده كترت قوي. وأولئك هم الإيه؟ المضاعفون. ولذلك لازم تفهم أضعاف ومضاعفة وإلى آخره. كلمة أضعاف دي وإضعاف جاء من ناحية أن الذي ينشأ ثانيا يظهر لك الأول إيه؟ يظهر لك الأول ضعيفا. إذن فالحق سبحانه وتعالى حينما يتكلم عن هدى للمتقين يجيب لنا العناصر: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. انظروا إلى كلمة ومما رزقناهم. شوف، المتصدق أو المزكي قد يأخذه غرور بأنه معطي، نقول له أنت معطى، أنت معطى. وما دام أنت معطى ولم تستنكف أن يعطيك ربك ما تستنكفش بقى أنك تدي للغير.
لانك انت مما رزقناهم، يعني مش بتاعتك، يعني مش بتاعتك، عشان يمنع ايه؟ يمنع تعالي النفس وغرورها عند العطاء. لما يمنع تعالي النفس وغرورها عند العطاء بيرد هو الى انه ايد سفلى، هو واخد، وما دام انت واخد يا اخي يبقى ما تستعليش على من تعطيه. ولذلك كان الحق سبحانه وتعالى حين يريد من ولي الامر ولاية ايمانية بمعناها الحقيقي المراد لله، ان هو اللي ياخد الزكاة وهو اللي يعطيها للفقراء. ليه؟ حتى يحمي المعطي من غرور الاعطاء، وحتى يرفع عن الاخذ ذلة الاخذ من المساوي. لان لما اخد من ايد رئيسي وملكي وحاكمني مش زي واخد ايد واحد تاني، لانه هم بولايته للامر مكلف بيه. فلما انا اخد منهم، ولذلك كانوا يقولوا زمان كده الملوك لا يستحى من مسألتهم، يعني الناس ما تستحيش تقول له الدين انا عايز، لان هو المفروض فيه انه لازم يبقى كده. انما مثلا لما يجي مثلا الانسان يجي في الحاره ويتصدق على المساوي، من جايز ان اولادي واولاد الاخذ واولاد الاخذ يشوفوا ان هم بياخدوا مني، واولادي يشوفون انا اللي بديهم، تعمل عمليه كركبه اجتماعيه. كركبه اجتماعيه دي لما يكون ولي الامر الايماني هو اللي واخد وبيدي، يبقى ما فيش فيه لا استعلاء ولا كبرياء من المعطي، ولا ذله ولا استخزاء من الاخذ. اذا فايمانيه ولي الامر بترفع الحرج عن الناس في امور كثيره. اللي ما يقدرش على انه يمشي حكم في بيته يمشيه ولي الامر، هم ولا لا؟ يبقى اذا ولي الامر حين يكون له ولايه ايمانيه بيحمي الناس من ايه؟ من ضعفها. حتى انا ما اقدرش امر مثلا اهلي، ما اقدرش امر بنتي، انما نقول ولي الامر بس ابقى انا احمي نفسي بايه؟ في ولي الامر. يبقى ولي الامر لما ما يكونش ولايته ايمانيه يبقى بيتعب الايه؟ بيتعب الناس وبيفضح الرجاله وبيفضح. فولي الامر لما يكون ولايته ايمانيه هيستر كل الرجاله وكل يعني مثلا لما يجي الراجل كده يشوف امراته ماشيه متهتكه في الشارع ولابسه لي عامله لي زي مش عارف ايه، ولا شايف امه برضه ما لابسه لبس ما يناسبش انها ولا مساله سخيفه قوي. انما حين يكون ولي الامر بقى هو اللي عامل، يبقى انا ماليش ايه؟ ماليش كلام. بدل ما تشخط فيا وتقدمني، بدل ما يمنعوا عني المصروف، بدل ما يضطهدوني، يبقى المساله محميه ايه؟ محميه في ولي الامر. فلو علم ولي الامر كم ينقذ من رجولات الناس كان يتقرب الى الله بانه يحمل عن هؤلاء جميعا ان ينفذ حكم الله على الناس ايه؟ جميعا. وبذلك الضعيف يتوارى في ايه؟ في ولي الامر.